وحوسه حزنوك عليا ويا حبي يا حبيا ويا حبه من معينيا يا هل يا هليا حسان حزنوك عليا ويا هل يا هليا وحوسه حزنوك عليا ويا حبي. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سلام البنات، سلام زينوناتي، إن شاء الله تكونوا بالصحة ولهنا إن شاء الله. حبوباتي دي سيدي منتي سادي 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 وخسيتي ماما كذي ما تحسمسر يا ماما كري، ها ماما كري ما حسمس هذه دخلتك في البسينة. تي ما حبيتيش تسكتي، تي ما حبيتيش تسكتي، كون سكتي كون ما حطيتكش في بسينة هاري. ها هاكدي في بسينة دوري. ها لا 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 لا. رزان رزان ماما حبيبي ماما رزان لحتك ماما في بسينة كلكتيها لحتك البسينة بيت عقالية. قولي ماما ها هاكي منا رزان رزان هاكي بش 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 رزان رزان ماما هاكي ها أني أني ماما ماما رزان هاي ماما هاي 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 ماما. وهنا زينوناتي حبوباتي، هنا قلت لكم خرجت جولة أنا والأولاد نتاعي، دانا زوج جولة. هنايا يعني حبينا نروحوا الحمام السخنة كما نقولوها حنايا منا اللي يعرف حمام السخنة. هنا قلت لكم احنا الحمام السخنة اضربناها شوية بتدويشه كما نقولوا حنايا، فتحنا شوية عظيماتنا وبعدها خرجنا حوسنا برا، وبعدين كما شفتونا فتنا يعني ال restaurant كلينا حاجة خفيفة هكذا. هنا يعني العطلة تاعنا حنا ما رحناش، يعني ما خرجناش عطله، ما خرجناش vacances تاعنا. هذه هي قلت لكم يعني عوضناها بخريجه صغيرة، وقلت لكم يعني كان الوقت متاخر خلاص، راح الحال يعني وخرجنا مروحين حنا في الليل، ولينا عقبنا لل restaurant، كلينا حاجة خفيفة ومن بعد رجعنا للبيت كما نقولوها حنا، والعود احمد عادين للمنزل نتاعنا. هنا قلت لكم حبوباتي هنايا راني روحت للمنزل. عم بالك حنا كي نروحوا الحمام لازم كي نروحوا لازم نبداو الساعة، نستشوروا شعورنا نعاودوا كيما نعرفوها حنايا، ومن بعد نبداو غسيل القشوشات وننشروا. ما كانش مستحيل نقول لك كي تدوشي ترجعي ترقدي، ما كانش منها هذه. هنا قلت لكم استشورت هنايا الشعر تاع بنتي شيحتو لها، وحبيت نقول لكم على البوماده هذه. البوماده هذه والله روعه، تستعمليها يعني كي تدوشي ولا تستعمليها يعني normal على شعرك شايح هكذاك، والله صدقوني، عندها واحد الريحة ما شاء الله، وتخلي ذاك الشعر. كاينين نعبك هنا اللي شعورهم شوية حورش، والله اللي عاد شعره من هذاك النوع الرطب هذاك، شغل كي تجي تمشطيه يكون يتلاصق هكذا، نقولوا حنا ما يسلكلكش، شغل كي تجي تمشطيه يتعبك في المشيط. ديري هذه دهينه صدقيني، هذه البوماده هذه، تدهني بها هكذا شعرك برك، صدقيني غير يسلك وحده، تحطي ذيك المشطه وحده يسلك. وعجبتني الحاجة اللي عجبتني فيها واحد الريحة ما شاء الله، ريحتها، تهبل، يعني الريحة تاعها يعني قوية هكذا وريحتها تهبل، يعني تعطيك واحد الريحة يعني ما شاء الله. كما قلت لكم حبوباتي هنا انا هنايا دوشت بنتي واستعملتها لها يعني كمية قليله برك هكذا في شعرها، تعطيك هذاك اللمعان في الشعر، تقلب لك الشعر تاعك شغل اللي برق هكذا وتسلك لك وتعطيك ريحه ما شاء الله. يعني عجبتني هذه البوماده، عجبتني يعني ما شاء الله. هنا شوفوا البنت تاعي انايا هنايا بعد ما استشورت لها استعملت لها، شوفوا هنايا يسلك بسهولة بعد ما ديري هذيك الدهينه، وثاني حاجة فيها ريحه ما شاء الله، وشوفوا ذاك اللمعان اللي يعطيه للشعر نتاعنا. يعني هنا والله مازال يحتمل النخ، يعني ما شيحتولهاش يعني شويحه مليحة. وهنايا بعد قلت لكم ما جينا مروحين، شرينا هذا القضيان شوية تاع فلفل، هنايا الفلفل الحلو والفلفل الحار مخلطين مع بعضهم. وهذه هي القريعه تاع الزيت اللي لقيناها اللي طارت لنا في البلاد نتاعنا. هنا رانا في واحد الوقت يعني راهي الدنيا ملهوفه على السميد وعلى الزيت. وهنايا هذه السلاطه هذه يموت عليها الزوج نتاعي، لازم يرافقها مع الماكلة تاعو. وهنا كما قلت لكم هذه طوماطيش هنايا، هنا يعني كي تقعدي مع طريق، يعني نقولوا حنا دوك الخضرة اللي حاطين مع طريق يكون فيهم الرخاع الكيف، يعني ما شاء الله يكون رخاص. هنا راكم تشوفوها هنايا. وهنايا هذه نصف الدجاجة تاعي. هنا يعني عطيناها 50,000 لبنتي هذه بعد ما روحنا المنزل، عطيناها 50,000 باش تشري لنا يعني نص دجاجه كاملة. ما لقاتش يعني، لقات غير هذه هكذا ب40,000. هنايا ها كيما راكم تشوفوا يعني معليش الدجاج راهو شوية طايح ليامات هذو. هذه حسبها لها ب40,000، و10,000 يعني اللي قعدت لها. شوفوا واش عطاها لها، عطا لها هنايا كيما نقولوها حنايا زوج جنحين، لا، زوج جنحين يعني ب10,000. ما شاء الله يعني ما عليناش، يعني راهو معليش طايح يعني الدجاج عندنا هكذا كيما راكم تشوفوا هكذا. هذه هي، استنى نحل معكم sachet. شوفوا يعني هذه حسبها لها ب10,000، يعني معها الرقبة ومعها زوج جنحين، ب10,000، يعني ما عليهاش. يعني المهم رجع لها ال10,000 تاعها، عطاها لها حاجة يعني خير من شوفوا ها هذه حسبها لها هكذا ب10,000. قلت لكم يعني الدجاج راهو طايح عندنا حنا منا، ما عليناش راهو طايح عندنا الدجاج. وهذه حسبها لها نص دجاجه، هذه حسبها لها ب40,000، مليحة يعني ما شاء الله، يعني ماشي صغيرة صغيرة وماشي يعني كبيرة كبيرة. وهذه هي الطوماطيش قلت لكم، وهذه الزيت نتاعنا، وهذا الفلفل. حبيت ندير شوية احميص الحار، انا نحب الحميص الحار مع الماكلة نتاعي هنايا. وكما قلت لكم حبوباتي هذا هو اليوم نتاعي. وهنا بعد ما رجعت يعني رقدنا في الليل هذا، يعني صبحت الصباح، اليوم الصباح صبحت. اول حاجة لازم نبداو بها، لازم ننوضوا للكوزينه تاعنا. يعني كي نقولوا حنا تروحي غلبانه تعبانة، خليت المعينات تاعي يعني كيما راهم، يعني ما عنديش المعينات بزاف، على ما يعني زوج اطباسه، وهذا الكيسان تاع الفطور، افطرنا بهم كما قلت لكم حبوباتي. هذه هي الجولة نتاعنا، يعني كانت خفيفة ظريفة، كما خرجناش يعني ما غبناش. حب سما الزوج خرجنا خرجه هكذا شوية صغيرة نحو فيها ذاك الخاطر، والواحد يبدل مهما يبدل الجو. وقلت لكم حبوباتي هنايا نبداو الروتين تاعنا. اول حاجة نبدا بها لازم نغسل هذيك المعينات نتاعي، نغسلهم وندير غدايا. واش رايحة ندير؟ او هنايا نصيحة تاعي انايا، شوفي الا بكرتي بكري تلقاي النهار تاعك تقدري تزربي يعني تخلصي. اما لا كان وصلتي روحك للتسعة للعشرة، النهار تاعك مستحيل راح تكمليه، ما تقدريش، تلقاي فيك اصلا انت وحده من نفسك. كي تنوضي بكري تنوضي قافزه، تنوضي شاطرة، بصح كي نضتي على 9 على 10 صدقيني تنوضي تعيي تهزي كراعك، تعيي تتحركي، تنوضي ثقيلة، ما تلقايش روحك خلاص مع وانا كما قلت لكم حبوباتي، بكرت يعني بكري وانا نغسل في المعناتي. وهنا حبيت نقول لحبوباتي، نقول لهم موضوع، نصلاو حبيباتي، نصلاو في وليداتكم. رانا عندنا في واحد الوقت والله صدقوني غير وقت يخوف. يعني كما رانا نشوفوا فيهم، الوالدين هما اللي عادوا فزدوا في وليداتهم. لا اله الا الله محمد رسول الله. احنا بكري احنا نحشمو كما نقولوها، تخرجي لابسه هذاك ضربه هذاك السروال المزير وحاطه هذاك الحطه تاع الماكياج وانتي في حاله. دوكا نشوف فيها بنته خارجه قدامه رايحة تقرا، هو مديها المشكل، مديها تقرا يوصلها تقرا، وهي لابسه هذاك اللباس هذاك الحشم هذاك يعني تلبسيه، وهذاك الماكياج كيفاش، وهي عاطيه روحها طريحه. اي لا لا محترمي شوية من الاب نتاعك. وهو ثاني نقول له بنتك هذه اللي راك شايفها وراك مديها انت راك موصلها، علاش مخلي بنتك خارجه بالهيئة ذيك؟ يعني الناس كيفاش رايحة تشوف؟ اول حاجة يلوموك انت اللي راك مخرج بنتك ومديها، يقول لك هذه شوفيها يعني باباها عايش وهو شوفي ذيك اللبسه يعني كيفاه راهي تلبسها. انا عندنا في واحد الوقت هذا يعني كي تجي تخرجي تحشمي، الا كان خرجتي مع الوالد نتاعك ولا مع اي واحد خرجتي معاه تحشمي تفرجي مع عباد كيما هكذا. نقول لهم هنايا نتهلاو في والديكم. هنا قلت لكم، حبيت نستعمل شوية تاع بربوشه. هنا يعني راه عليا الحال خلاص، وليت شوفوا البصله كيفاش قصيتها ابراج، يعني الطرف قد خو الطرف يقول خو تازي. حبيت ندير شوية تاع بربوشه للعشاء كما نقولوا احنا السطايفيه البربوشه. كما قلت لكم حبوباتي، الواحد لازم هنايا هذه امانه عطاها لنا الله، لازم نتهلاو فيها، لازم ماشي تاع نولدو نقول هذا وقته وقته تاع اللبسه نخلي بنتي هنايا تلبس. لا لا، انا يا بنتي نخليك صح هذه دنيتك، بصح مش درجه تخليك انايا تفضحي الفضيحة هذه كل. لا لا، مش تاع سروال مزير هكذا والماكياج، لا لا، هذا ماناش مش وقت هذا كما قال هذاك، ماهيش خدمة هذه مرة. انا نقول هذو الاولاد ما نلومهمش انايا، مادام لقاو العين كما نقولوا احنا بكري العين مفتوحة من الوالدين، اكيد رايحين يلبسوا ما يديروا ما اكثر من هكذا. بصح انا نوصي الاب والام نتاعهم اتهلاو في وليداتكم، اعرفوا كيفاش تربيوهم، اعرفوا كيفاش تنظموهم. دوك انت رايحة تقراي، علاش هذا الماكياج الكل وعلاش هذيك اللبسه هذه؟ وين راكي رايحة؟ اذا قبل ما يقولوا بنت فلان، قبل ما يقولوا شوفوا ذيك الطفلة يقولوا شوفوا بنت فلان. الا لا، اعطي القيمة للاب نتاعك، اعطي قيمة للوالدين. وزيدي انت يا حبيبتي للوالدين تاعك، كما نقولوا احنا للام نتاعها، بنتك هذه نوضي عقابها، نعتي لها صلاحها، لكن هي ماشي عارفه. نعتي لها بنتي هاو كيفاش تلبسي، ها كيف تمشي، ها كيف هكذا كيف. لا لا، ما نحلوا لهمش العين، رانا عندنا نشوفوا فيهم. انا وحده من نفسي راني مراعت كي نشوف وحده انا لابسه اللبسه هذيك الكل، انا وحده من نفسي نحشم، تبان لي روحي انا اللي راني لابسه هذيك اللبسه. لا لا لا، لازمنا هذو وليداتنا، لازمنا نقوموا، رانا نتحاسبوا عليهم غدوه. اذا لكان نقولوا احنا راحوا عقبوا للطريق خاطيه الطريق، كما نقولوا احنا الفاسدة، لكن عقبوا مشاو في الطريق الخامجه، هنايا على بالكم بلي احنا رايحين نتحاسبوا عليهم. لازم هنا نتهلاو في وليداتنا ونربيوهم، وان شاء الله كما قلتيها نلقاوهم في اعلى المراتب ان شاء الله، ونلقاوهم ان شاء الله التربية تاعهم ما شاء الله، وكما نقولوا احنا ويفرحونا. لا لا، ماشي دوك انا دازه بنتي رايحة تقرا، دازك انا بالمكياج رايحة للعرس، والله راكي ماكش رايحة للعرس. لازم يا حبيبتي تلبسي كما نقولوا احنا لباس محترم، وتروح بنتي تقرا على روحها، وكتروحها تجي. اما اللبسه هذه كي يجيك العرس ولبسيها، المكياج هذا كي يجيك العرس وديريه، بصح ماشي خارجه مع الاب نتاعك صباح ربي مخرج الطوموبيل ويستنى في بنته، تخرج بنته تحشمي تشوفي معاها. لا لا، ماهيش هكذا، لا لا ماهيش هكذا، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وانا كما قلت لكم حبوباتي، هنا راني مع الخضرة نتاعي نقشر فيها. وهنا حبوباتي هذا هو الطعام نتاعي اللي كان خفيف وظريف معكم، يعني وجدته ما نكذبش على روحي، وجدته يعني بسرعة، وكنت رافقت معاها سلطة تاع خيار وبسباس وبصله، لازم بصله مع العجائن طعام، وطوماطيش يعني. وهذا هو عشانا بسيط ومتواضع، ونقول لكم هنايا ان شاء الله ناكلوا بالصحة والهنا ان شاء الله. وهنا واش نقول لكم حبوباتي، نتهلاو في رواحتكم، نتهلاو في ولاداتكم. وهنايا ما بقى غير نقول لكم سلام حبوباتي، وما تنساوناش في هذاك ال j'aime الزوين كيما نتوما.